يوروبا ليغ لا سيمين ديرنيير. كانتش توب، ما كانتش اكسترا، ولكن اللي تي توب. الصراحة مازال ما قديتش لو بيلون فينال ديال لا سيمين ديرنيير، ولكن il était توب دو توب ترونكيل. ابار لي دو سوربريز ديال لايبزيك اللي قصات اتلتيكو مدريد و الاولمبيك ليوني اللي قصا مانشستر سيتي، كلشي دخل. لي زاناليز كانوا بارفيت، كانوا ترونكيل. نورمالمون اللي كيلعب بالعقل ولا كلشي نورمالمون كان خارج اون بوزيتيف. اليوم هاد لو ماتش هذا ديال انتر كونتر شاختار دونيتسك سي ان ماتش ان بو ديفيسيل. علاش؟ نورمالمون الانتر ميلون هي ليكيب فافوريت، داكشي اللي غنشوفوه في لي كوط من بعد. ولكن لو شاختار دونيتسك سي با اون ايكيب اللي نحقروها. انا بيرسونيلمون وراكم عارفين انا ديجا حطيت دو فيديو على شاختار دونيتسك، وديجا دو برونوستيك حطيتهم على شاختار دونيتسك وجوجهم دخلوا. كنت حطيتهم في لو ماتش ديال فولفسبورغ و لو ماتش ديال بازل جو بونس. دونك سي اون ايكيب اللي متبعه دو بري وعارفها شنو كتسوى. بور لي كومبوزيسيون بوسيبل ماشي اوفيسيال ولكن بوسيبل، بيان سور 3 5 2. هادي هي لا كومبوزيسيون اللي كيلعب بها كونتي. كاين هاندانوفيتش غارديان بوت، فلا ديفونس غودين، ديفريج وباستوني. كاين دومبروزيو، باريلا، بروزوفيتش. كاين اريير غوش اشلي يونغ. كاين غاغليارديني. كاين لوتارو مارتينيز وكاين لوكاكو. بوغ شاختار دونيتسك كاين بياتوف غارديان بوت اللي كلنا تنعرفوه، عندو ليكسبيريونس وقديم. كاين دودو، كريستوف، خوشولافا، مارتينيوف، ماركوس أنطونيو، ستيبانينكو، مارلوس، ألان باتريك، تايزون وجونيور مورايس. جونيور مورايس هو البوتور ديال ليكيب، و تايزون بيان سور هو داك لو جوكر ديال ليكيب، هو اللي كيلعبها مزيان. لي برونوستيك اللي غنعطي فهاد لو ماتش هدا يكونوا شوية شوية ماشي باينين بزاف، ولكن غيكونوا صعاب. علاش؟ حيت يتلعبوا على دي بتي ديتاي. احنا غنجيو من بعد. كيما قلت لكم قبيله، انطونيو كونتي كيلعب 3 5 2، يعني كيتباز على لا ديفونس بزاف، عنده ان جو ديفونسيف بزاف. لو شاختار كتلعب ان جو تري اوفير، تلعب 4 3 3 ولا 4 2 3 1، يعني تيحركو كورة في الميليو وكيلعبو مزيان. نتوما كيما كتشوفو لي بوت ديال الشاختار دونيتسك كونتر بازل باش ربحوهم 4 1. سيتي ان ماتش اللي كان اوفير. دابا ندوزو ليطا دو فورم ديال لي دو زيكيب. جو بونس كلشي عارفة الانتر ميلان و الشاختار دونيتسك سو سون دو زيكيب اللي تقريبا مازال ما خسروش كاع، ابار لا ديفيت ديال الانتر كونتر بولونيا، يعني هادي مور لا ريبريز. و بيان سور الشاختار دونيتسك حتى هي ما خسراتش من الموا 3، يعني تقريبا 12 ماتش سون ديفيت. وفهاد لي 12 ماتش، لي 12 ديرنيي ماتش كاملين كتماركي فيهم مينيموم ان بوت، من غير هاد لو ماتش هذا كونتر زوريا كانوا ساليو 0-0. دونك سي اون ايكيب اوفونسيف كتقد تماركي، الي كابابل دو ماركي. شفناها كونتر فولسبورغ و كونتر بازل. دونك تيقدو يماركيو تو سامبلومون. بور الانتر ميلان في يوروبا ليغ، بيان سور ماركاش عليهم باير ليفركوزن في اخر ماتش، وكونتر خيطافي تزقلو حيت خيطافي كان زقلات ان بينالتي، اما كانوا غادي يخرجوا نو كلين شيت في هاد لو ماتش هذا حتى هو. بيان سور ابار هادوك لي ديرني ماتش في السيريا كانوا قبل تي اونكيسيو بزاف د لي بوت، كانوا كل ماتش تقريبا تي اونكيسيو ان بوت. وهادشي كنهضر عليه دوبوي لا ريبريز. دونك ديفونسيفمون وي اي سون سوليد، ولكن كونتر دي زيكيب اوفونسيف و دي زيكيب لي كيلعبوا كرة محلولة تي اونكيسيو با مال دو بوت. دونك راكم دابا شفتو التوجه ديال الاناليز ديالي فين غادي. دونك غنلعبو على دي برونوستيك ديال البيوت. دابا غنمشيو لبيت 365، غنشوفو انتر ميلان شاختار دونيتسك. بيان سور قلت لكم الانتر ميلان هي ليكيب فافوريت، عندها اون كوت ديال 1.57. شاختار دونيتسك عطينا اون كوت ديال 5 سكوند، يعني حقرينها.
même tu qualifies شوف الانتر ميلان يلاه عطينا 1.28 والشختار دونيتسك عطينا 3.50. الوغ كو لي سوربريز مع هاد لي سوربريز وهاد لو نوفو سيستيم ديال اليوروبا ليغ والشامبيونز ليغ، شفنا بزاف ديال لي بتيت زيكيب ولاو تيتكاليفياو ترونكيلمون. وتا البارح ليكيب فافوريت كانت هي مانشستر يونايتد، ولكن خسرات وتقطعت 2-1 كونتر سيفي. بون لو بروميير برونوستيك ديالنا هو انتر ميلان نو كلين شيت كوت 1.44. عندنا لو دوزيام برونوستيك البو تيم جو سكور لي دو زيكيب مارك، يعني الانتر تماركي و بيان سور الشختار تماركي. عندنا حاجة أخرى هو الأوفر 0 goals in the match فور الشختار دونيتسك، يعني هو نو كلين شيت ديال الانتر ميلان، موان 4 بوت ديال الانتر ميلان. شفناها مكتماركيش بزاف، يعني كتماركي البيت الأول التاني كتضمن راسها رابحة لو ماتش، متيبقاوش يماركيو بزاف. والبو تيم تو سكور وي هذا إلا درنا ليهم إلا جمعناهم تيعطيو اون كوت ديال 1.86. كاين ان اوتر برونوستيك اللي هو الازيان اونديكاب. دونك شاختار دونيتسك غاني في ماتش نول او بير دو 1 كوت دو 1.50. دونك فوالا ها هما لي شوا كاملين اللي كاينين. كاين سوا الكلين شيت ديال الانتر ميلان نو كوت 1.44. كاين البو تيم تو سكور كوت 1.61. كاين البيت بيلدر، يعني راه هو هذا الانتر نو كلين شيت او موان 4 بوت ديال الانتر ميلان، والبو تيم تو سكور ان دو ماتش. و بيان سور شاختار دونيتسك بلس 1.5 فلازيان هانديكاب كوت 1.50. ما تلعبوش هاد لي شوا كاملين، انا هادو سو سون دي شوا ماشي ان تيكي، نسمعو مزيان، سو سون دي شوا ماشي ان تيكي اللي غتلعبوه. شوفوا نتوما اللي بان لكم مزيان، شوفوا نتوما اللي بان لكم لوجيك، شوفوا نتوما شنو عجبكم. بيان سور نتوما كديروا الاناليز ديالكم، اللي بان لكم لوجيك وبان لكم يقد يدخل هو اللي تلعبوه. عطيتكم انا اون بتيت اناليز وعلاش درت هاد لي شوا هادو، ولكن نقد نكون غلط 100%. يقد حتى شي برونوستيك من هاد البرونوستيك يدخلوا، حيت بيان سور الا الشخطر ما ماركاتش راه تقريبا هادشي كامل ما غيدخلش. الا الشخطر اليوم ما ماركاتش ما غيدخل حتى شي برونوستيك. انا كنقول الشخطر اللي كابابل دو ماركي، ولكن ما تعرفش. دونك هذا سيت ان سيناريو اللي انا درتو اون سبازون على دي ستاتيستيك وعلى دي زاناليز، ولكن في لو تيران تقد تكون حاجه اخرى. وبيان سور ما تماركيش تختار دونيتسك حتى شي بيت، و ديك الساعه راه هاد لي برونوستيك حتى واحد فيهم ما يدخل. المهم حاولوا تاناليزيو. انا اليوم نشوف الا كانت واحد الا كان لو سوتيان، الا كان ان ماكسيموم ديال لي لايك في هاد لا فيديو، الا كان ان ماكسيموم دو كومونتير، الا بينتو لي فريمون لو سوتيان، نقدر نحط لكم ان ماتش ان بي اي اللي غادي يكون فيابل على هاد لي شوا كاملين. يلا لا فامي جو كونت سور فو. J'espère un maximum de likes, un maximum de commentaires pour la motivation, pour le soutien. Bon courage et bien sûr, force à nous.